اذا انت من محبين الاكل المصري وانت بالنجف، صدقني هاي فرصة تجرب الاكل المصري من اهل البلد الاصليين. بالبداية يبدي يضيف البقوليات بالاضافة الى باقي الدعافيس، وبالنهاية يضيف عليها الدقة او الصلصة، واخيرا يختمها بالشطة حسب الطلب. كل هذا السفري ب 3000 دينار. كل هاي الخلطة والنتيجة تحفة. من بعدها لازم تختمها بالكركديه المصري في سبيل تقعد وزن. اما بالنسبة للعنوان، داخل معرض النجف الدولي. المصري، وهذا شفته مصري بعد دق جماعتنا، بس طيب والله. لا، هم الكشري طيب. هذا كله ب 3000 دينار، ارخص من جماعتنا بهواي، فرق كلش هواي. لا والله بس كلش طيب.